انا كلي اخلاق، هاي لاول مرة احكي، كلي اخلاق من راسي الى رجلي. انا لو كان واحد بمكاني، انا لم ازني، لم اشرب لا سامح الله، لم اقعد بقهوه، لم اسيء الى احد، لم امشي بالشارع. وعلى هذا نادرا يتوسلون بي اطفالي على ان امشي وياهم، اذا عندي فرصة اقول لهم خلنا اصلي بيها، لان انا ذخيرتكم الى يوم القيامة. من هو بيكم الان يصير عنده فلسين، تلقيه بدبي، تلقيه بلبنان، تلقيه بالمغرب، تلقيه بروسيا البيضاء. يعني في يوم من الايام جاب لي احد الناس اموال، قلت له ما اقدر اخذها، يعني اموال كثيرة، يعني مو مثلا مو 100,000 او 200,000 دولار او لا، اموال اتصرف فيه. يعني شو اتصرف فيه؟ انا مرجع، فاني انسان فقير، روح وديها لغيري. يعني هو ظل صافن، قال لي احنا مجتمعين اربعة كنا نريد ان نختبرك فوجدناك.